السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الناس اللي جداد مرحبا بكم في القناة، وكنتمنى انكم ما تنسوناش من لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. اليوم غادي ندير معكم كريب بطريقة سهلة واقتصادية. خليكم معايا، غادي نوريكم الطريقة والمكونات اللي غادي نحتاجو. بالنسبه للمكونات فغادي نحتاجو نصف لتر من الحليب، خماره وحده، الدقيق كيبقى على حسب النوعيه وعلى حسب الخليط. عندي كذلك فانيلا، 3 المعالق ديال سنيده، 3 المعالق ديال الزيت، وبيضه واحده. يمكن لكم ديروا كذلك حتى الزبده هكا تذوبوا تستعملوها. في خلاط كهربائي غادي ندير نصف لتر من الحليب، غادي نضيف عليه الزيت، قلنا 3 المعالق. من بعد غادي نضيف 3 المعالق ديال سنيده، وغادي نضيف كذلك فانيا، وفي الاخير غادي نزيد بيضه واحده. كيف ما قلت لكم يمكن لكم ديروا حتى الزبده، يعني اي نوعيه عندكم، ولكن من الاحسن تكون النوعيه هكا ديال العبار سنترال، حتى هي تذوبوها وديروها كتعطي واحد المذاق زوين للكريب. وغادي تضيفوا كذلك حتى واحد القريصه ديال الملحه. صافي، انا هنايا دابا غادي نخلط المكونات ديالي وغادي نرجع لكم. فاش كيتخلطوا لينا المكونات مع بعضياتهم غادي دابا نبدا كنضيف الدقيق. يعني غادي نخلط كلشي في الخلاط الكهربائي، ما غاديش نخلط نهائيا بالخلاط اليدوي. صافي، غادي دابا نبدا كنضيف الدقيق والمكونات كينسجموا مع بعضياتهم حتى غادي نحصل على القوام اللي بغيت انايا. غادي نضيف كيف ما قلت لكم الدقيق، وغادي نضيف كذلك حتى خماره. وصافي، هنايا ها هو الخليط ديالنا وجد. ها نتوما كيف ما كتشوفوا القوام ديالو كيفاش جا، يعني ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش ثقيل بزاف، يعني ما يكونش بحال العجين ديال البغرير. راه واضح مزيان في الفيديو كيفاش خصو يبقى. صافي، دابا غادي نخلي العجين ديالي على جنب غير الوقت اللي تسخن ليا هكا المقله شويه، وغادي نبدا كنطيب مباشره. صافي، هنايا فاش سخنات ليا المقيله غادي دابا كيف ما شفتوا غادي دابا نبدا نطيب على عافيه، يعني تكون متوسطه ما تكونش مجهده بزاف. والخليط راه باين كيف ما قلت لكم كيفاش خصو يبقى، يعني يبقى خفيف شويه. والطريقه ديال الطياب راه يعني غير يبان لكم بدا كيتحمر من الجناب، غادي تبان لكم يعني الحموريه هكا ديال العجين بدات كلها من الجناب. صافي، وغادي تقلبوها باش تحمر من الجهه الاخرى. يعني الطريقه ديال الطياب ديالو سهله جدا. غادي نعاود معكم واحده اخرى. صافي، هنايا كيف ما شفتوا يعني كيبدا كيتحمر لينا هكا من الجوانب، غير يبان لكم داك يعني بدا كيتحمر هكاك من الجوانب. صافي، غادي تقلبوه مباشره، وحاولوا انكم يعني ما تغفلوش عليه لانه دغيا كيطيب. غير تغفلوا عليه شويه كتلقاوه تحرق لكم. صافي، انا غادي نبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي ونرجع لكم. صافي، هنايا بعد ما طيبت الكميه كلها اللي عندي كيف ما شفتوا، واحد النقطه، انا يعني فاش كنكون كنطيب الكريب اللي حيتها كنديرها في شي منديل وكنخليها. راكم عارفين يعني مع دوك الجناب ديال المقله، دوك الجناب ديال الكريب يعني كيبانوا لكم بحال ولاو مقرمشين واحد شويه، ولكن غير كديروهم يعني في شي منديل وكتخليوهم تما حتى كتبغيو تعمروا الكريب ديالكم وكتجبدوهم كتلقاوهم يعني ولاو رطبين، يعني ما قاصحين ما حتى شي حاجه. صافي، بالنسبه للعماره اللي غادي نديرو فهي يعني واحد العماره اللي اقتصاديه وعلى حساب يعني الواحد اللي داكشي اللي متوفر عنده. انا غادي ندير العسل وغادي ندير اللوز، يمكن لكم ديروا يعني حتى كاوكاو، لكم الاختيار. وغادي ندير الجبن.
بالنسبه للجبن كيبقى اختياري، انا كنفضل نديرو لانه كيجي معاه يعني ومع المكونات الاخرى كيجي زوين بزاف. صافي يعني كندير الجبن هو الاول كيف ما في الفيديو، من بعد غادي نضيف شويه هكا ديال العسل، يعني كل واحد على حسب الذوق ديالو. ومن بعد غادي نضيف اللوز كيف ما قلت لكم كيبقى اختياري، الا متوفر عندكم اللوز مزيان راه كيجي زوين بزاف، ما متوفرش عندكم قضيو باللي موجود عندكم في المنزل. صافي يعني كنطوي بهاد الطويه هذه اللي عاديه. كل وحده يعني دير العماره اللي بغات والطوي لك خيب ديالها كيف ما بغات. كاين اللي كيفضل انه يعني ياكل لك خيب ديالو غير هكاك يعني ناشفين ما فيهم حتى شي حاجه، لكم الاختيار. وصافي هنايا بعد ما عمرت لك خيب ديالي كلهم، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. صراحه كيجيو لذاذ بزاف البنات، وخصوصا فاش كتعمرهم يعني كيف ما قلت لكم بالجبن واللوز والعسل، كيجي واحد المذاق اللي زوين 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 بزاف بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم وينال اعجابكم الفيديو ديال هذا النهار، وكنتمنى ما تنسونيش من لي لايك والبارطاج والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. شكرا لكم وبسلامه.